Yo Webs Fams, petite annonce importante. في دي بارتي de la vidéo غتبداو تسمعوا واحد شويه ديال التخرشيش ديال الميكرو مع البول ديالي كنعتذروا عليه عطب خارج عن ارادتنا. جيسبر كوميم ان لا فيديو تعجبكم وتستافدوا منها. باي باي. Hello everyone, السلام عليكم. J'espère que vous allez bien. J'espère تكونوا في صحة جيدة. مرحبا بكم معايا في une autre vidéo. Je sais que اليوم نهار الثلاث ما كتسناوش مني فيديو اليوم, mais je voulais annoncer que ان شاء الله في هاد la chaîne à partir d'aujourd'hui ما غتبقاش عندنا une vidéo par semaine. non غيوليو deux vidéos par semaine. une vidéo نهار الثلاث مع السد العشية كما رحنا اليوم, وين فيديو كما عودتكم عليها نهار الجمعة مع السد العشية. غتدخلوا غتلقاوها كتسنى فيكم. ما نكثرش عليكم الهضره, ندخلوا نيشان في الموضوع ديال لا فيديو ديال اليوم. غنهضروا على لونتروتيان بيداغوجيك ديال كامبوس فرانس, لا دوزيام ايتاب ديال لا بروسيدور مهمه جدا, عندها دور كبير في القبول ديالكم من جهه لي زونيفرسيتي. ا نو با نيغليجي. ما بغيتش نهضر لكم على تو سكي بابراس, دفي على الانسكريبسيون, تيست دو لا لونغ, تدخلون في لا بلاتفورم, داكشي ديجا بيان اكسبليكي, ما عندي ما نضيف لكم. مي بما ان الانسكريبسيون سالات هذه اون سيمين, غيبداو يعيطوا عليكم لونتروتيان بيداغوجيك, وغيتكم انكم تكونوا مستعدين باش لونتروتيان ديالكم يدوز مزيان. الناس اللي مازال ما تفرجوش في الفيديو السابقين, هذه هي الوقيته, سيروا راه ضيعتوا عليكم السلبيات والايجابيات ديال القرايه فرنسا, وسورتو ضيعتوا عليكم كيفاش ديروا تلقاو خدمه منين تجيو لهنايا. وتابوناو, شير, سبسكرايب, دعموا لاشين مزيان الا كنتو كتستافدوا. بغيت ان الاستفاده توصل للناس واحد اخرين, ما نبقاوش حاصرينها عندنا, نبارطاجيو الاستفاده ديالنا على الناس كاملين. يلا نبداو في الفيديو ديال اليوم. كما قلت لكم 2 سيمين ولا 3 سيمين من مور على فان ديال لي زانسكريبسيون كيبداو يعيطوا عليكم لونتروتيان بيداغوجيك. شنو هو هذا لونتروتيان بيداغوجيك؟ هو واحد الرونديفو اللي كتمشيو كتهضروا فيه مع الناس اللي كيصلحوا بين كوم ميدياتور بينك وبين لونيفرسيتي ديالك. لوبجيكتيف منه هو انهم يجمعوا لو بلوس دانفورماسيون بوسيبل على البروفيل ديالك. شكون نتايا, شنو هما لي فورماسيون اللي درتي, شنو هما البروجي بروفيسيونيل ديالك, شنو عوال تمشي دير تما, شنو لي موتيفاسيون ديالك, علاش باغي تمشي, واش باغي تمشي غير توريزم تسارى, واش غادي تمشي غادي تبقى غير حديث السهرات والقصاير, واش غادي عوال تقرا وتخدم وتجي ترجع لبلادك, ولا عوال تقرا وتخدم وتانستالا تمايا. هاد لي زانفورماسيون مهمين جدا اللي هما كيشدوهم كيعطيو للونيفرسيتي ديالك, وعندهم دور كبير في لادميسيون ديالك. انتروتيان مهم جدا. دوزيامون لوبجيكتيف ديالك هو كيبغيو يشوفوك كيفاش انت داير في لوغال, واش عندك اون سيغتين ميتريز, قادر تعبر على راسك, قادر تتحدث باللغه الفرنسيه بكل طلاقه. و تروازيامون كيحاولوا انهم كيقارنوا لي زوريجينو ديال لي ديبلوم وديال السي في ديالك, لي زوريجينو ديال الباك, ديال كاع لي ريلفي دونت اللي غتعطيهم مع داكشي اللي انت حطيتي ليهم ديجا اون لين. كيديروا اون كومباريزون امبورطون بزاف. ما تنساوش انه ديو معكم لي زوريجينو, ما تنساو حتى حاجه. انا جو سي كو فلاني ديالي نسيت واحد الورقه, مي لا ميف اللي تي سامبا, قالت لي رجعي جيبها لي غدا ولا شي حاجه. مهم دخلت الورقه, قارنتها مع داكشي اللي عطيتها انا في انترنت, وعاودت خرجتها ليا. نتوما امبورطون مزيان ما تعرفوش راسكم فين غطيحوا. ما تنساوش لي زوريجينو ديوهم معاكم. كما قلت لكم هاد لونتروتيان عنده دور كبير في لادميسيون ديالكم. نبغيكم انكم فريمون توجدوا ليه بحال اللي غادي لنا لونتروتيان دومبوش. نهتم بالمظهر ديالي, نوجد لي دوكيومون اللي طالبين مني, وسورتو نوجد حتى لي ريبونس ديالي. علاش لا؟ من ناحيه المظهر يكون لوك سوانيي, سوا جمي اون شوميز, نحيد عليا الجين ديشيغي دي لافي, ماشي بلاصتهم هادي. الدراري تشويكه ما خداماش لاباغ ديالك قادها من الاحسن. ونهتم حتى بالريحه ديالي. هادشي كيخليك كيدوز دي ميساج انتيريكت لا بيرسون كي فا تانترفيوفي. غتولي هادي اون بيرسون سوانيه مهليه في راسها, تقدر تعتمد على راسها, وتقدر تقرا في فرنسا سانز اوكان بروبليم. دابا نقول لكم كيفاش كيدوز لو رونديفو. برومييرمون نهار ديال الرونديفو كتمشي لكامبوس فرانس, من نصحك انك تمشي فريمون بكري, توجد راسك, ما تعرفش شنو يقدر يطرا. ونخلي اون مارج ديال الوقت قدامي, نوصل بكري, كتدخل اون سال كتلقى بزاف ديال الناس كيتسناو. نعاود نراجع الورقات ديالي, ندير التليفون ديالي سيلونسيو, وغادي يجيو يكونفوكيو بالسميه ديالك باش غادي تدخل اون بوتيت سال اللي غادي يكون لا بيرسون كي فا تانترفيوفي, وهي اللي كيدوز معها لونتروتيان. Premièrement, دخل لا سال, لا بيرسون si elle tend la main, مهم tu lui serres la main بالضحكه, بالسوغير, بالاداب, لي فورمول دو بوليتيس. ما نجلس حتى تعطيني الاذن باش انني نجلس, ولا ما عطاتكش الاذن ما فيها عيب, غادي تسول اسكو جو بو m'asseoir. مهم تانستالا, المهم بالضحكه غادي تجلس. بروميير شوز كو تو فا فير هي غادي تبريزونتي راسك, شكون نتايا, شنو لي فورماسيون اللي درتي, علاش بغيتي تمشي تقرا في فرنسا, شنو هو لوبجيكتيف ديالك. وانا كنصحكم انكم فريمون ما تقولوش السي في ديالكم, لحق السي في ديالك راه ديجا عندها. عطيها دي زانفورماسيون اللي مهمين جدا, واللي هما غادي يقدروا اورينتيو لي كيسيون اللي غادي تطرح عليك. المهم خاصك انت تعرف كيفاش تبيع راسك مزيان, وتاورينتي داك لا بريزونطاسيون
منها غادي تجبد هي لي كيسيون صون نعرف شنو نقول في لا بريزونطاسيون باش تعطيني لي كيسيون اللي غادي نبين فيهم انا في احسن الصوره ديالي. المهم غتقول شكون انت، منين جيتي، علاش باغي تمشي تقرا في فرنسا، شنو لي موتيفاسيون ديالك. وابري كتجي هي لا بارتي ديال لي كيسيون كطرح عليك دي كيسيون اللي هما دي كيسيون تيب صراحه كيطرحوا في كاع لي زونتروتيان. برومييرمون علاش بغيتي تجي تقرا في فرنسا، غادي تقدر تقول لك علاش بغيتي دير هاد لا فورماسيون. الا كنتي حتى في لي شوا ديال لي شوا اللي حطيتي درتي لا ميم فورماسيون، المهم غادي تقول لك علاش درتي هاد لا فورماسيون. وإلا درتي دو فورماسيون ديفيرونت بحال كنكون انت دافع للسي بي جي ليكول بريباراتوار ودافع لا ميديسين ولا لانجينيوري، غادي تقدر تقول لك علاش دفعتي لدو فورماسيون ديفيرونت. غتقول لك هذه اون كيسيون دوموندي اللي حتى انا قالتها لي، انا كنت في كاع لي شوا ديالي عمرت باغي لحقاش كان خويا كاين هنا في باغي، سو بغيت انني غنمشي نتانستالا معاه. قالت لي شفتك حاطه كاع لي شوا باغي، علاش اكزاكتومون تقول باغي. تقدر تقول لهم تو سامبلومون قلت لها لحقاش عندي الاخ ديالي هنايا، سو بغيت انني نكون قريبه ليه ونعيش معاه. جو بونس كو غادي دوز هادشي، جو بونس كو القرايه ديالي غادي دوز مزيان الا كنت انستاليه مع لا فامي. الا كانت عندكم لا فامي قولوا لا فامي. الا انت كان عندك شي مبرر واحد اخر من غير لا فامي باش انك تمشي لشي مدينه، من الاحسن انك تورني لا ريبونس ديالك على حساب لا كاليتي دونسينيومون. عندك تمشي تقول انا بغيت نمشي لباري لحقاش فيها لا تور ايفيل، ولا بغيت نمشي لمارسي باش نشبحت بحر مع راسي. لا تقول انا بغيت نمشي لهاد المدينه لحقاش فيها اون ميور كاليتي دونسينيومون، فيها التخصصات اللي انا كنقلب عليهم. هكا باش تخرج راسك مزيان من هذا السؤال. دوزيامون السؤال سورتو الا كانوا عندك دي نوت اللي شويه ضعافين في شي سيمستر ولا في اون ماتيير، غتقدر تقول لك في هذا السيمستر جبتي خايف في هذا لا ماتيير، نقدر نعرف علاش. هذه خاصك فريمون في هذا السؤال تجو لا كارت لا سانسيريتي، تقولها الصراحه هي سوا جيتي مالاد سوا جيتي اوسبيتاليزي ولا جو ديفي ترافايي بوغ ايدي ما فامي. المهم شي مبرر اللي واقف على رجليه ويخليك تبان في صوره جيده عندك، تمشي تقول لا عكستي ولا كنت شابع سهرات وحفلات في هذا السيمستر ما قريتش مزيان. المهم عرف بين راه تقدر تسولك هذا السؤال ونوجد ليه مبرر من قبل. تخوازيامون من نوع الاسئله الاخرين اللي كدوز لك كتقول لك علاش انت باغي تمشي لفرنسا وعلاش فرنسا بالضبط. في هذا السؤال خاصك تجاوب ليها لي زامبيسيون ديالك كاملين، تقول لهم ليها شحال ما كانوا كبار شحال ما كان مزيان. قول انا سيدي باغا ندير لا ريشيرش، انا جو سوي فاسيني بار لو موند دو لا ريشيرش، ولا جو اتر غران بي دي جي ديال شي سوسيتي. المهم كاع لامبيسيون ديالك حطها ليها، شحال ما كانت كبيره شحال ما كانت مزيان وكتنفع. المهم هادو من النوع ديال الاسئله غنخليكم لتحت في الديسكريبسيون النوع الاخرين ديال الاسئله اللي يقدروا انهم يطرحوا عليكم. المهم حاولوا تلقاو ليهم اجوبه من قبل واستعدوا الاسئله من قبل باش هكا ما نتمتمش بزاف ما نتلعتمش بزاف ونبان واثق في راسي وعارف راسي شنو كنبغي ندير. وان شاء الله لونتروتيان ديالك غادي يدوز مزيان. ما تنساوش ان هذا لونتروتيان راه ساهل، ماشي شي حاجه صعيبه. لوبجيكتيف هو انهم يشوفوا واش البروفيل ديالك واش كويرون، واش انت داك لي فورماسيون ولوبجيكتيف بروفيسيونيل ديالك واش غاديين مع بعضياتهم. مشيتي قاري الميسين وباغي تولي انجينيور، المهم هو يشوفوا واش لي فورماسيون كويرون مع البروفيل ديالك، واش داكشي اللي لي ليتر دو موتيفاسيون السي في اللي حطيتي لهم واش فريمون داكشي اللي انت باغي ولا غير درتي كوبي كولي وحطيتيه لهم. ما ستريسيش بزاف، نمشي واثق في راسي نساعد راسي نوجد راسي، ما فيها حتى عيب. الا ما كانش عندي اون سيغتان ميتريز دو لا لونغ نقدر كاع اسيدي نحفظ النوع ديال الاجوبه اللي يقدروا يطرحوا عليا باش هكا ما نتلعتمش ونبان كونفيون ولونتروتيان ديالكم يدوز ان شاء الله مزيان. لا فيديو ديالنا ديال اليوم وصلت هنايا، جيسبر انه فريمون تكونوا استمتعتوا بزاف واستفدتوا الا كنتوا وصلتوا لهنايا. الا كنتوا هذه هي العام ديالكم ديال لا بروسيدور كامبوس فرانس، ان شاء الله غير وجدوا راسكم مزيان غيدوز كلشي على احسن ما يرام. خليت لكم بزاف ديال النصائح جيسبر انكم تستافدوا بها. غنخلي لكم لي ليان سوا ديال لي فيديو اللي كيهضروا على نفس الموضوع في لا ديسكريبسيون، سوا لي فيديو السابقين اللي ديجا درت سيروا تفرجوا فيهم. جو سي كانوا غادي ينفعوكم ضروري، ما غادي ينفعوكم. شير سبسكرايب لايك داكشي كامل عاودوا ديروه بلا ما نعاود نقول لكم مره اخرى. ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو ديال نهار الجمعه. باي باي.